بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله الذي خلق السماوات العلى، أحمد الله الذي خلق السماوات العلى، وأشكره دائما على فضله انجلى، مصليا ومسلما على الرسول المقتدى، مصليا ومسلما على الرسول المقتدى، وآله وصحبه الذين هم سرج الهدى. جامعة محمود المدارس بحر في العلوم، جامعة محمود المدارس بحر في العلوم، تزهر كجوهر بين اليواقيت في الظلام، تزهر كجوهر بين اليواقيت في الظلام، يأوي إليها كل من يشتاقها من العالم، يأوي إليها كل من يشتاقها من العالم، لينهل من منهل فيوض ربنا العليم. يقول عبد للرحمن رضوان، يقول عبد للرحمن رضوان، من ولاية يوبي أبوه عثمان، من ولاية يوبي أبوه عثمان، إن جامعتنا العريقة محمود مدارسي، إن جامعتنا العريقة محمود مدارسي، أكبر معاقل علم الرسول الهادي، أكبر معاقل علم الرسول الهادي. وقبل 27 عاما تأسيسه، وقبل 27 عاما تأسيسه، على أيدي شيخ نقي كما أعرفه، وابن شيخ كريم يعظم ذكره، وابن شيخ كريم يعظم ذكره، ألا وهو الشيخ طلحة العالم الحبر. وتولى زمامها الآن شيخ آخر، وتولى زمامها الآن شيخ آخر، أعني به شيخا خالدا يخلد ذكره، أعني به شيخا خالدا يخلد ذكره. وأكبر مشايخ الجامعة الشيخ مسعود، وأكبر مشايخ الجامعة الشيخ مسعود، صاحب علم عميق أجل وأكرم. وأكبر مشايخ الجامعة الشيخ مسعود، صاحب علم عميق أجل وأكرم. وعبيد الله شيخ لم أجد مثله، وعبيد الله شيخ لم أجد مثله، ورع تقي نقي محترم، ورع تقي نقي محترم. وهناك شيخ آخر ذاكر اسمه، وهناك شيخ آخر ذاكر اسمه، مستشار المدير فيما يفعل ويريده، مستشار المدير فيما يفعل ويريده. وأرشد رجل رشيد يرشده، وأرشد رجل رشيد يرشده، إلى ما يقوم به المدير وينجزه، إلى ما يقوم به المدير وينجزه. ولن أنسى أخاي الكبير شعيب اسمه، ولن أنسى أخاي الكبير شعيب اسمه، محب محبوب يشهر فينا ذكره، يعطفني كأخ صغير له، يعطفني كأخ صغير له، فالله يرفعه إلى مكان يريده. وكلامي هذا أقدم آملا، وكلامي هذا أقدم آملا، إلى من كان للبر والكرم حاملا، ولا يرجى من الكرام إلا قبوله، ولا يرجى من الكرام إلا قبوله. وإن بدا السخافة في من يقوله، وإن بدا السخافة في من يقوله،
أيها العلماء الأفاضل والإخوة الحضور، ما شاء الله قد ظهرت اليوم معجزة على الكرة الأرضية. قد سمعتم ورأيتم نريندرا مودي يتكلم بالعربية، قد رأيتم يوغي يتكلم بالعربية. هذه أعجوبة من الأعاجيب، أليس هكذا؟ أليس الأمر كذلك؟ نعم الأمر كذلك. رأيتم يوغي، رأيتم نريندرا مودي يتكلم بالعربية، ما شاء الله. فأيها الإخوة الحضور، قد صار الوقت كثيرا، وهنا فهرس طويل لمشايخ العظام الذين يلقون كلماتهم الطيبة ونصائحهم الغالية، فأريد ألا أحول فيما بينكم وبين هذه المشايخ العظام كثيرا.